بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. بلا شك الفايدة ثم قرانتم الإسلام باش نفهم باللي ربي سبحانه عز وجل يفكا يخدم مقومات الحياة، وهذه هي كلمتي. من مقومات هذه الحياة هذا الغذاء الذي يعطينا هذه القوة ليقوم الجسم بالطاعة. إلى مسن علي رضي الله عنه ميكتشا القوث أسيني اللهم اجعل هذا الطعام سببا في قوتنا لحسن عبادتك. اللهم اجعل هذا الطعام سببا في قوتي لحسن عبادتك. ودعوة الخير قمغارا كوني فكر ربي تزمرت نزمورث، كوني فكر ربي صحا نزمورث. مقومات الحياة عنوان الكلمة. ربي سبحانه عز وجل يخلق غيد يرحب يسنا غدي الدونيث يفكا يغد المقومات المادية والمقومات المعنوية صنفان. أشنت المقومات المادية؟ قد نزوير ذي الغذاء القوت، ولكن القوت هاكيس لما سي طبيب آخر نصيحة غدي يفكا طريقة استثمار، طريقة تحضير هذا الغذاء سيوثن طريقة علمية موافقة للعلم باش نستثمر ما إلى الماكلة وتدنهجا لكن يلاق ربما نكوني وتنشي لكن يلاق هذا الثور ما إلى الثوراغ أنوغال أن نهلك ما نهلك تروح تزمرت ما تروح تزمرت شو دي قران ولا الطاعة ذي العبادة وري الزميرة بنادم يخدم ونسى يظن ونسى يهلك. لذلك الصحة مطلوبة. الغذاء مقوم أساس، الماء أمان مقوم أساس، وجعلنا من الماء كل شيء حي. نكوني باش نسين القيمة النعمة ذي رمضان. من مقاصد رمضان معرفة قيمة النعم. رمضان يسعى تصل الأهداف تصل المقاصد السيسنت ثاقي باش نسين داشو ذي القيمة النعمة. القوث أغرو مني مادام نوزان ذكواس والزميرة لا نوزان، ولكن أنوحظ ربي ذا شو ذي القيمة النعمة يقين الغذاء إلا قد نحرز وذا غيلا قان نخدم باش سيدناوي. معناه القوث يبض ديري فاسنيك أدين بسم الله ما ردين بسم الله. شو المعنى يس؟ المعنى يس ما كان استقارض سيسمى ربي عزيزا يغدي فكان ثل قيمة بغروماكي ودوسارة باطل. ربي يسخر دي فلاحا يزرعا شرزا من بعد ربي يفكى الامر ينوان تغليد الهواء، من بعد يفكى الامر القاعة السمغيد، من بعد ربي يسخر دا فلاح فلاحني يروح يمجر اما سو مجر اما سو تراكتور ثورة ستاولا كيباسا ادوات آلات الحصاد، من بعد هذه السروث، من بعد هذه الزيزدي، من بعد النعماني تروح ادوغا ذورا، من بعد ثم طوث نغار غاز وين يخدمن ذي لي بولونجي وكذا لي بولونجري اتدهكين ذا غروم باش تصور سيمينا صافي القمني ودي بيضارة غورنا الميدي عدا شحال مراحل ذاك ياك القدرة ربي سبحانه افلاحني القدرة ربي يحرك إيجنوان في كاند الهواء القدرة ربي القاعة السمغيد القدرة ربي نكوني ميديو غيري فاسننا ذا شادليني بسم الله ذا كان بسم الله سبحان الله. إذا كان يغدينا النبي صلى الله عليه وسلم باش تشغل القوث إلا قد غير سورة البقرة كومبلي باش ذياذر القوثني إني ثي كان ولا ويزمن الذي خمس شغله صعب جدا، ولكن باش نوحد ربي سبحانه
ذا شو ذي النعمة غدي يفكا. النبي عليه الصلاة والسلام يقول سم الله وكل بيمينك. إذا كان بسم الله اش سيفوس يفوس وكل مما يليك. ذا كان قيمة الغذاء. وذا الغذاء يقول لك قرث البذر، التبذير حرام. زرمت في كل رمضان أتسلم الدروس وكذا، توجيهات الإرشادات، التبذير ممنوع ممنوع، ولكن الله غالب يون ميلا وريومين رايا بالشياق عقيدة لا يتغير. ربنا إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. التبذير يلا يرناس وطاس، وربنا ولا تبذر تبذيرا. النعمة يقود سار باطل، تساد بجهد جهيد من الناس وبتسخير من الله سبحانه وتعالى. صافي تجي مقوم من مقومات الحياة، أتصعد القوة وتحمد ربي في النعمة. ثمان كيف وجعلنا من الماء كل شيء حي، قبلهما الهواء الأكسجين نتنفس به ونتنفسه، وكذلك الكساء، وكذلك الإيواء، وكذلك الدواء. في كذلك مقومات مادية، ولكن لا مقومات معنوية. المقوم المعنوي ذي الإيمان جمريلي، خطر الإنسان ممكن يحيا كما تحيا المخلوقات الأخرى، الطيور والحيوانات إلى آخره، ولكن لا، الإنسان هو من أشرف الموجودات. أشرف الموجودات ذي الإنسان. لازم نخدم هذا الترتيب، ترتيب أولوي. الإنسان فوق، الدول الإنسان ذي الحيوان، يسعى الصفات وانت سعى النبات وكذا حشيش. دو الحيوان والطيور وكذا أدنى في الحشيش، أدنى في الطجور إلى آخره. دواسنت أدنى في الجمادات، الصخور، الرمال، الرمل، الزروع، أشيال إلى آخره. ومالخ من طريقة عكسية أدنفذو الموجود الأول اللي هو الجمادات، ذا زرو ذا كيال ذا رمل إلى آخره. أنا لشوية أدنى في النباتات، الشجور إلى آخره. أنا لشوية أدنى في الطيور والحيوانات بمختلف أنواعها. أنا لشوية أدنى في الإنسان، ربي كرميث ويسخر ساكو كذاكي أزرو ذيك فوس الإنسان أثي استخدمها كي يبغى، ذاك الضرمل السيمان ذي التجرة إلى آخره. أثي يزم مستقرر على ذي التجرة. الحيوان أثي ديال بلاد باش يزلو أكا مثلا ذا خرفين، ذا سيخسين، ذا صاغاط، ذا زقر، ذا الغم، وكذاكي كلهم مسخرون. كل شيء مسخر لهذا الإنسان. إذن هذا الإنسان المكرم أشرف الموجودات، باش لازم يتميز عن هذه الموجودات بإيمانه، الإيمان نينس سوى اللاغيس بالعقل، يفكسر بالعقل، يميز ويبني حضارة وينشر العلم ويحصل العلم ويطيع الله عز وجل بعلم وبفهم ويبني حضارة إلى آخره إلى آخره. غادي غايث مثلا في كذا مقومات الحياة، وهكذا يتحقق التوازن. الشاعر نسينا يركز غير الموجودات المادية، المقومات المادية، أن يسوى ما الدنيا إلا طعام وشراب ومنام، فإن فاتك هذا فعلى الدنيا السلام. ولكن الشاعر نظن يخدمس توازن، إناس ماشي لا يقلان إلا وين النظام يكتكن القيمة غير الإنسان. يا خادم الجسم كم تسعى لخدمته، أتطلب النفع ممن فيه خسران، أقبل على النفس واستكمل فضائلها، فأنت بالروح لا بالجسم إنسان. ذا قد يسل الإيمان، التربية، القيم التربوية، المبادئ، أدسنت كثي قلاقي ودسنت القيم الاجتماعية باش يحقق مقاصد اجتماعية في وجوده. ثور نهضر في رمضان، أقلق ذي رمضان افغ المجتمع شتوالغ، لأنه قد يبي ربي ذي فريد الله يبارك ما شاء الله. وزمان ضعنا ربي تناغموا وانسجموا مع هذا الكون الفسيح، مع سنن الله عز وجل. خدم الخير، تعاوني قليلا، تعاوني مغذان إلى آخره. معناه يحقق وجوده الاجتماعي، مقتضيات الوجود الاجتماعي، خاطر هو كائن اجتماعي. ذا قيث مثلا
أفصل بعض الشيء. أديني رمضان تزرى نكذ المدرسة، والله هذا نعدي ذي التجربة كلمة لا. أما ذو القدرة على الصيام أقلام النظام، أنا عيوب على الله زفاذ كل شيء ذيلي، ولكن باش أن يريد أن يزدي سي داخل الأرواح غادي يزدي ثالث غادي يزدي أن قرب ربي سبحانه عز وجل أن يسين قيمة النعم وانظر يجللني مغذان يلوز اللفذة 11 شهر ما إلا تشي من سي بالك يمكنني ولاش ما يمكنني من سي ولاش إلى آخره. إلا كان نخمم فلاسن ماشي كان ديال رمضان، ذي رمضان إلى الخير الله يبارك، إلا الخير موائد الرحمن موائد رمضان الخير الربح ما شاء الله، الجوامع خدمان الجمعيات خدمت، ولكن من بعد رمضان ماذا؟ أهل طريق اللي يسنك سوكورنا خطي نكوني ذا الطاعن ذو ربي سبحانه ذي رمضان هاكي يسكن تفضي المستوى ني نغنو غال ذا لما سفر ذا غنرجو لما رمضان دي تدون وبالك وقت السفارة الله أعلم. لذلك لابد أن نحسن استثمار هذا الشهر الكريم. أتوقف هنا باش ما نطولوش عليكم، ما إلا شو استقسيل الله يبارك مرحبا، مولاش نفترق على بركة الله لنلتقي في مواعيد أخرى في هذا اليوم المبارك وفي هذه الليلة المباركة، والسلام عليكم ورحمة الله.